الله الوطن الملك. والصحراء مغربية، والصحراء مغربية. العزاز ضربنا 230 كيلومتر من باري حتى لتور. كاين واحد الوقفة عاوتاني ضد البوليزاريو، اول مرة تشوفوا البوليزاريو تيوقفوا المغاربة نساء ورجال، تحياتي لهم كاملين الحاضرين، وهربوا. تفرجوا معنا كلشي يعطي partager هذا ال live وبلبلوا هنا. الله الوطن الملك، الله ينصر سيدنا. ديما مع البوليزاريو كما تشوفوا، وديما الله الوطن الملك، الله الوطن الملك. و vive le Maroc et vive le roi. والصحراء مغربية، وبلدنا المغرب بلد الحق والقانون والديمقراطية، وحنا ضد الجرم اللي ارتكبوه البوليزاريو الوهميين اللي قتلوا بوليسي وتيتبولوا عليه. Non, vive le roi et vive le Maroc. والصحراء مغربية، احب من احب وكره من كره. حنا ضد الجرم اللي داروا هاد بوليزاريو الوهميين اللي تعداو على مدينة العيون وداروا الارهاب وقتلوا بوليسي وتبولوا عليه. Vive le Maroc, vive le roi, vive le Maroc, vive le roi. لا مكان لكم بيننا. ديما الله الوطن الملك، و vive le Maroc et vive le roi. والصحراء مغربية، وبلدنا المغرب بلد الحق والقانون والديمقراطية، وحنا ضد الجرم اللي ارتكبوه البوليزاريو الوهميين اللي قتلوا بوليسي وتيتبولوا عليه. Non, vive le roi et vive le Maroc. والصحراء مغربية، احب من احب وكره من كره. حنا ضد الجرم اللي داروا هاد بوليزاريو الوهميين اللي تعداو على مدينة العيون وداروا الارهاب وقتلوا بوليسي وتبولوا عليه. Vive le Maroc, vive le roi, vive le Maroc, vive le roi. لا مكان لكم بيننا. Vive le Maroc و vive le roi. هذا اخ ديالنا منين؟ مراد البيضاوي. مراد البيضاوي ديالنا، تحياتي للجميع. Qui ne dit pas son nom, celle de la haine contre le Maroc, contre sa souveraineté. بالروح بالجسد. في وفي دمها وكثر نورنا. إخوتي هيا للعلا سعيا، نرشد الدنيا أن هنا نحيا. الشعب الله الوطن الملك. الله يشافي سيدنا، الله يشافي ملكنا. والصحراء صحراؤنا، والملك ملكنا. والصحراء صحراؤنا، والملك ملكنا. والملك ملكنا. والصحراء صحراؤنا، والصحراء صحراؤنا، والملك ملكنا. والملك ملكنا. موت موت يا العدو، موت موت يا العدو. والملك عنده شعبه، والملك عنده شعبه. موت موت يا العدو، موت موت يا العدو. والملك عنده شعبه، والملك عنده شعبه. والله الا رويج لهاد السيد هذا. تنحيي خويا عمر، خويا عمر ولد الناس. فاتحة رشيده. Extraction commise à Illizi. Vive le roi, vive le Maroc. Oui, vive le Maroc. عاش الملك. Vive la France. الله يشافيه، اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفيه يا رب. امين يا رب. امين. الله يجعله دائما فوق الفوق. اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفيه شفاء عاجلا يا رب العالمين. اللهم قوية يا رب العالمين بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله والله الوطن الملك. نديروا هذه الوقفة باش نبينوا لهم بانه هما كذابين، وحنا دائما الله الوطن الملك والله ينصر سيدنا. اذا علاش هربوا؟ لانه ما عندهمش الرخصة. وهذاك الاشاعات الكاذبة اللي تيطلقوا بانه اطلاق المعتقلين الصحراوه الانفصاليين، الانفصاليين اللي داروا واحد الجرم في 2010 اللي تبولوا على رجل الامن الوطني مسكين وقتلوه، 11 بهم تكوين عصابة اجراميه اللي فرقعوا البوطات ارهابيين. اذا ملي تنجيو حنا ونوقفوا ونبينوا لهم بانه هادشي كذوب، تيهربوا لانه ما عندهمش الوجه فين يهضروا او يواجهوا. حنا دائما خادمين الوحدة الترابيه وراء سيدنا وراء بلادنا والصحراء مغربية. تبعناهم حتى لتور، ضربت انا 230 كيلومتر، وجميع اخوان واخوات تحياتي لهم اللي جاوا من انحاء فرنسا، وكاين اللي جيب اخ عصام جا مسكين من هولندا. وديما الله الوطن الملك. وحنا ضد اي واحد انه تيتعدى على الشرطة وانه قتلوا شرطي وتيتبولوا عليه. واليوم جايين تيقول لك اسيدي اطلاق سراح المعتقلين اللي هما داروا واحد الجرم. هادو متابعين ديالي ومحبين ديالي، مرحبا بكم. والله العظيم شرف جيت لتور، لقيت متابعين ديالي وهذا، وهاد الاخت هذه هي اللي دارت هاد الرخصة، رشيده، وهذا الاب ديالها. علاش قبلت لها راسها؟ خصنا نشجعوها، حنا تشهرنا خصنا نشجعوا بحال هذه ونشجعوا المراة المغربية باش تزيد دير لنا وقفات. لا خوتي العزاز، خصنا نشجعوا المراة المغربية. شي صفيقات على هاد الاخت هذه رشيده، عليها ابو رشيده. احسن حاجة باش قلبها زوين انه اول مرة تنوقفوا البوليزاريو تيمشيو بحالهم، اذا وقفه ناجحة ما شاء الله. برافو عليك رشيده، برافو عليك رشيده، بغينا تعاودي لنا المرة الجاية هنايا. جي عندنا صحراء مغربية وديما الله الوطن الملك، الله الوطن الملك. وحنا مع الملك ديالنا، الله يخليه لنا والله يشافيه. امين. المناضلة عاش الملك، هذه هي اللي كنقول انا، صافي الصحراء مغربية. Vive le roi et vive le Maroc. Vive le roi et vive le Maroc. الله الوطن الملك، الله الوطن الملك، والصحراء مغربية، والصحراء مغربية. Ici même à Tours, on écrit au bourreau, on les appelle militants pacifiques, on les qualifie de prisonniers politiques. Extraction commise à Illizi. Vive le roi, vive le Maroc. Oui, vive le Maroc. عاش الملك. Vive la France aussi. Vive la France. Vive la France. Vive la Grèce. Ah ouais, bah il faut pas que je l'embête alors. Ah bah non. تحياتي الله الوطن الملك. عاش الملك. عاش الملك. وي راه بصح عليك. عاش الملك. امين. والملك ملكنا. والصحراء صحراؤنا. والملك ملكنا. الله ينصر سيدنا. مسايا لا سالينا، ركب السيارة ديالي غادي رجعت لباري، ضربنا 230 على 230 نقول 500 كيلومتر. ما نساوش نشكروا الاخ عمر كعيوش اللي تيدير واحد المجهود كبير ما شاء الله، اللي جا تا هو مسكين من باريس. تحياتي ليه وتحية اي واحد غيور على الوطن. وما نساوش هاد الاخت اللي دارت وقفه، وما نساش كاع اللي جا، كله تحياتي ليه.